السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، تشرفت بكم. أنا محمد هريدي في قناتي قوي صحتك. هنتكلم عن موضوع خطير جدا، هنتكلم عن موضوع أساسي في بناء الطفل والطفلة. حضرتك وحضرتك عاوزين ابنك، عاوزين بنتك تكون في درجة ذكاء عالية، تكون مخها شغال. ايه الطرق او ايه السبل اللي انت تخلي بنتك او ابنك الصغير اللي لسه مولود يكون ذكي؟ طرق الذكاء ايه؟ طرق تنمية مخ الطفل ايه؟ اول حاجة الرضاعة السليمة. الرضاعة السليمة بتيجي ازاي؟ اولا عند الزواج الرجل بالمرأة اهم حاجة المرأة تتغذى كويس عشان حالة الانجاب ان شاء الله، عشان حالة الولادة. يبقى نشوف مثلا عند الدكتور المختص ناقصها ايه في الفيتامينات، ناقصها ايه في المعادن، وتظبط جسمها وتظبط تغذيتها، عشان هيعود عن نفع ان شاء الله على الطفل الصغير او الطفلة الصغيرة اللي هتتولد. حالة الرضاعة الطبيعية دي من أول الحالات التي تدعم ذكاء الطفل. الرضاعة الطبيعية، طبعا الرضاعة الطبيعية أفضل من الرضاعة الصناعية. الرضاعة الطبيعية بتزود المناعة وبتبني جسم سليم وبتنمي الدماغ وبتستفيد استفادة كاملة خيرا من الرضاعة الصناعية. تيجي بعد كده بقى الطفل الصغير كبر شوية، عاوزين بقى نفطره. يبقى لازم نفطره أكل سليم وصحي، نبتعد عن الأكل الجاهز، نبتعد عن المعلبات والأم إن شاء الله تحضر أكل للطفل الصغير عندها في البيت، أكل سليم وصحي. وتحسه بقى إيه، تقول له إيه، لازم تاكل عشان تكبر، لازم تاكل عشان تبقى بطل، لازم تاكل عشان لو كان مثلا عنده ميول رياضية تاكل عشان تبقى لعيب كورة، تاكل عشان يبقى انت بتحفزيه، بتحفز ابنك او بنتك اللي هي تاكل عشان تبني جسم سليم. طبعا ما ننساش ان شاء الله اهم حاجة في الاكل يكون صحي ومفيد، تبتعد عن الزيت وتبتعد عن على قد ما تقدر ان شاء الله تبتعد عن السكريات. عندك فاكهة، عندك عسل نحل طبيعي. وجبة الفطار بتنمي المخ، وجبة الفطار بتحسسك ان انت عندك قوة، بتحسسك ان انت عندك طاقة. وجبة الفطار بتقضي على الارهاق والتعب ان شاء الله. تيجي تالت حاجة الالعاب الذكية. الالعاب الذكية زي ايه؟ طبعا احنا عارفينها من زمان الزمن، عارفينها ايه؟ تجيب مكعبات، المكعبات اللي كانت كبيرة زمان دي، هتجيب المكعبات تلعب انت والولد، تلعب انت والبنت، الام والاب يلعبوا سوا مع بعض كده مع الابن الصغير، ويديله مكعبات يعمل الاشكال اللي هو عاوزها. طبعا انت لازم تنميله اللعب بقى، تنميله اللعبة دي زي ايه؟ تجيب له مثلا لعب كويس على قد ما تقدر، وتقول له مثلا دي كذا، نعمل عربية، نعمل بيت، نعمل قطة، نعمل يعني ايه، شغل الطفل وحببه في اللعبة. لعبة المكعبات جميلة جدا لإنماء ذكاء الطفل. بجانب لعبة المكعبات تشوف بقى ميل الطفل عاوز ايه، عاوز عربية، عاوز كورة، تجيب له كورة وتلعبه، تجيب له عربية وتلعبه. الطفل عاوزة مثلا عروسة، تجيب لها عروسة. ما عندكش إمكانيات اللي انت تجيب لها لعب، حاول انت تلعب معاها، حاول انت تلعب مع الطفل. بعد كده مثلا مرحلة الطفولة هيكبر شوية، تعلمه مثلا كورة، تعلمه رياضة، تعلمه لعبة هو بيحبها، وتخليه يمارس الرياضة، تخليه يمارس المشي، تحببه في الرياضة. وعندك طبعا ألعاب بتنمي المخ، ألعاب الكمبيوتر، مش الألعاب بتاعة الضرب وألعاب العنف البابجي والألعاب بتاعة الحرب، لا، أنا عاوز ألعبه ألعاب تنمي عقله. في طبعا برضو إيه، في مكعبات على الكمبيوتر، في مثلا طيارات، في مثلا سمك، في بحر، في ألعاب كويسة، في ألعاب اسمها المزرعة السعيدة، دي برضو حاجة كويسة. يبقى انا ايه، انمي له مخه عن طريق الكمبيوتر. برضه اقول له ايه، تعالى نكتب شويه، ايه الحرف ده واسمه ايه، الحرف ده اسمه ايه. طب تعالى لو انت عندك مثلا طباعه، نحط الورقه في الطباعه ونطبع، هنطبع ازاي هنديلها امر طبع. تفهمه، تخليه مدرك للحياه وتخليه مدرك للادوات الموجوده في الحياه. بكده انت هتنمي مخ الطفل وهو صغير، يبدا يفهم ويكبر ويعرف حاجات كتير. يبقى انا كده ايه، شحنت مخه واديته معلومات كويسة، اديته معلومات كويسة، بس ايه، واحدة واحدة عشان ما شتتش افكاره. يبقى انا ايه، اعلمه، تعالى يا بابا، تعالى يا حبيبتي، تعالى هنجيب الكمبيوتر ده بيشتغل ازاي، بيشتغل كده، بيعمل. يبقى انت ايه، تفهم الطفل. هنتكلم بقى عن رابع حاجة، الغذاء. لازم يكون الغذاء اللي انت بتديه للطفل غذاء متوازن.
يعني مثلا الطفل ما بيحبش ياكل السمك، الطفل ما بيحبش ياكل البيض، الطفل ما بيحبش يشرب اللبن. ابدا انا احببه في الحاجات دي كلها، احببه في اللبن، احببه في البيض، احببه في السمك. اقول له لا، ده الناس الاقوياء، الناس الابطال بياكلوا سمك، بياكلوا بيض، بيشربوا لبن. لازم اللبن ده تشربه عشان تبني عضلاتك، عشان تبقى قوي، عشان تكبر. لازم تاكل، لازم تشرب، تضحك معاه وتلعب معاه وتشربه. مثلا اللبن مش هتشربه مثلا لبن كده ابيض على طول، حاول تحط له مثلا سنه كركم فيه، سنه جنزبيل فيه، عاوز تحط له مثلا سنه قرفه فيه، عاوز تحط له شويه كاكاو فيه، شويه شوكولاته فيه. نوع له، حببه في الحاجه واحده واحده وشربه واكله. السمك حلو، السمك فيه فيتامينات، السمك فيه اوميجا 3، السمك ده بيخلي الواحد قوي. السمك ده لو هو مثلا بيلعب كوره، تروح قايل له ايه، السمك ده بيخليك لعيب كوره، بيخليك هداف، مش عارف. تقعد انت بقى ايه، تحببه برضو ايه في التغذيه السليمه. وتحبب اللحمه دي لازم تاكلها عشان تبني جسمك وتبني عضلاتك. اللحمه دي بتديك قوه وحيويه ونشاط. تبدا انت تحبب ابنك ايه في الاكل، ما تكرهوش في الاكل. يبقى احنا كده خليناه ياكل اكل متوازن، ونعرفه مثلا فوائد الاكل ايه، على قد ما تقدر تفهمه، على قد مخه واستيعابه تفهمه الاكل ده فوائده ايه. الام تعمل لها عصير، تعمل للبنت او الابن عصير في البيت، تعمل له اكل في البيت. انت وحضرتك شبعي رغبة الولد او البنت بالاكل في البيت، بتحضير الاكل في البيت، بالتطوير الاكل في البيت، بشكل الاكل في البيت. حببيه وحببه في الفاكهة. الفاكهة جميلة وعصير الفاكهة جميل، العصير الطبيعي. يبقى انا كده علمت ابني وعرفته ان الفواكه كويسة. الفاكهة دي مثلا تفاح، جوافة، برتقان، عنب، موز. انا ايه، اجيب له واكله، ما خليهوش يلجأ لبره يروح للمحلات يشتري حاجات. في برضه حاجة مهمة جدا، بعض الأطفال بينسوا يشربوا مية. المية دي على فكرة دورها فعال جدا في تنمية المخ وتنمية الذكاء وتنمية الإدراك وحاجات كبيرة جدا. المية مفيدة جدا للعين، المية مفيدة جدا للجلد، المية مفيدة جدا للشعر. بعض الأطفال ما بيشربوش مية، بينسوا يشربوا مية، يلعبوا أو يروحوا المدرسة أو يروحوا الدروس أو أي حاجة من الحاجات دي كلها، أو يذاكروا في البيت ما يشربوش مية خالص. يبقى أنا إيه، أعمل إيه؟ أجيب إزازة مية من العادية. لو أنا اشتريت إزازة من يوم 2 3، أنا بجيب الإزازة ما برميهاش، بجيب الإزازة بحطها في البيت، بغسلها وبحطها في البيت. الطفل اللي عندي، الابن اللي عندي، الابنة اللي عندي إن شاء الله عاوزة تروح مثلا درس، عاوزة تروح مدرسة، أملى لها الإزازة وخديها معاكي في الشنطة. يبقى أنا وفرت لها المية معاها. إذا عطشت هتلاقي المية معاها. برضو في الحالة اللي زي دي برضو أعمل إيه؟ أعمل شوية سندوتشات. ما عنديش سندوتشات، فاكهة أروح مقطعها حتت وأحطها في كيسة وأربطها، وفي شنطة البنت، في شنطة الولد وهي رايحة الدرس، رايحة المدرسة، معاها أكلها. لازم برضو وجبة الإفطار للطفل والطفلة وهي رايحة المدرسة وجبة أساسية. يا ريت لما يكون فيها فاكهة تبقى برضو حاجة كويسة جدا ومفيدة للطفل عشان يصحصح في المدرسة، عشان مخه يبقى يستوعب المعلومات اللي بيتلقاها. بالنسبة للطفل وهو صغير بيبقى عنده فضول. فضول ايه هو الفضول دوت؟ يعني مثلا انت مسك الموبايل بتاعك بتلعب بيه كده وبتاع وشغال بيه، والطفل شافك بيروح مثلا ايه، مقلدك بالظبط. لو انت سبت الموبايل بتاعك هتلاقيه ماسكه. لو هو بقى لسه اول مرة يمسك، فهو ايه، عاوز يعرف ايه دوت. اول حاجة هو بيعملها الطفل، بيحط الحاجة ايه في بقه. لما يحط الحاجة في بقه، الريالة دي بقى تبدأ ايه، اللي بتنزل منه دي بتعرفه بقى، دي طعمها حلو، دي طعمها وحش، دي ملهاش طعم، دي مثلا حاجة انا بحطها في بقي ما بستفيدش. هو بقى هيفهم الحاجات دي وانت بقى تفهمه. ما تقولوش مثلا كخ وتروح ضربه جامد على ايده، لا يا حبيبي تعالى، دي مثلا اسمها تليفون، دي اسمها موبايل بيشتغل كده، ده مثلا في حد يتصل كده، يتكلم كده، في عندنا لعب تعمل كذا وتعمل كذا. يبقى انت ايه، فهمت الطفل، عنده فضول وعنده شغف، عاوز يتعلم، عاوز يعمل اي حاجة. انت بتلاقي الطفل بيجي عند التلفزيون وانت قاعد بتتفرج على التلفزيون، هو عارف اللي الفيشة بتتحط التلفزيون بيشتغل.
يروح جاي لك وانت قاعد، حصلت عندنا دي بالفعل يعني، تيجي انت قاعد هو بقى ايه، عارف ان انت مخك وادراكك كله ايه داخل على التلفزيون، بيخليك انت قاعد ويروح هو ماشي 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 ويروح ايه ساحب الفيشه بتاعت التلفزيون مرة واتنين وتلاتة. طبعا الأب أو الأم بقى بتتجنن، خد يالا خد يالا خد يالا خد، لا غلط، بالراحة واحدة واحدة، تقول له لا التلفزيون ده كده غلط، ما يتعملش كده، لازم يتقفل من الريموت، لو أنت عاوز تقفله اقفله من الريموت. ماما تقول له أنا بتفرج على التلفزيون ما ينفعش نقفله، لازم تقول للماما اللي أنا هقفله، اللي أنا عاوز أتفرج مثلا على كرتون ولا حاجة. يبقى إيه، يبقى أنت عودت الطفل وهو صغير على ايه، على الحوار بينك وبينه، فهمته، ما يجيش هو لوحده يروح شايل الفيشه على طول، ده غلط. يبقى في ايه، محاوره بين الطفل وبينك. طبعا دي حاجات احنا بنذكرها، وفي حاجات اكتر من كده كتير. مثلا لما تيجي مثلا ايه رايح الشغل، يقول لك انت رايح فين يا بابا؟ انا رايح الشغل. رايح الشغل ليه يا بابا؟ تقول له مثلا هروح عشان اجيب لكم فلوس، عشان اجيب لكم اكل وشرب وحاجات حلوه وجميل. يقول لك ما تقعد معانا يا بابا. لا، انا افهم الطفل، لازم الواحد ان شاء الله لما يجي يكبر لازم يروح الشغل عشان يجيب اساسيات البيت، يجيب مثلا فاكهه عشان يجيب اكل للاطفال عنده في البيت، يجيب اكل للبيت عشان يحافظ على الاسره. يبقى انت بتنمي له مخه وبتفهمه يعني ايه شغل، ويعني ايه انا رايح الشغل الصبح، ويعني ايه انا جاي. وطبعا في حاجه طبعا ما ينساهاش بالنسبه للصلاه. اجي مثلا انت بتلاقي معظمنا لما بيجي يصلي مثلا بيصلي في الجامع، بس الرسول صلى الله عليه وسلم حسنا لازم برضو يبقى في صلاة في البيت، صلاة السنة تصليها في البيت على قد ما تقدر برضو ايه في اليوم مثلا مرة او مرة. الطفل الصغير كمان لما بيشوفك وانت بتصلي بيقلدك، سبحان الله، لوحده. يعني انت بتصلي طالع نازل الله اكبر وراكع وساجد، بتلاقي الطفل ما يعرفش حاجة، سبحان الله، يروح نازل وعامل زيك، يروح نايم على بطنه كده ويعمل كده، يعمل كده ويعمل كده. يبقى الطفل فضولي، الطفل اتعلم من الاب، يبقى لازم الاب يعمل حاجات كويسة عشان الطفل يتعلم منه. ما جيش انا بقى ايه اب اروح مطلع مثلا فلوس من جيبي، خد يلا صغير، خد يا بنت الفلوس دي روحي عند الحاج سعيد، الحاج اللي فاتح المحل عندنا تحت ده، هاتيلي منه سجاير، ده غلط. يبقى انا الطفل الصغير، الطفل البريء، خليته يروح يشتري سجاير، ده غلط جدا. ولما يجي الطفل ده يكبر اروح انا ماسكه بقى ضرب واقول له انت شربت سجاير ليه؟ طب ما انا هيأته، انا هيأت الطفل وجهزته اللي هو يشتري سجاير من وهو صغير. خد هات لي، ده بقى في كمان حاجه يقول له خد هات لي سجاير فرد، ده انا كده بقى ايه صحصحت الطفل وقلت له في سجاير فرط وفي سجاير كذا وفي سجاير وفي معسل وفي كذا وفي كذا، خد يا بابا. وفي بقى ايه المصيبه الاكبر، المصيبه الاكبر الاكبر الاكبر، الاب يشرب سجاير في البيت، يقول لي الولد ايه الصغير او البنت تعالي يا ماما هنا، فين الولاعه، هاتي الولاعه، تعالي اقعدي جنبي، وياخد نفس ويروح بايس البت الصغيره، تبقى البت نونه صغيره في ايده ويلعب بيها وبتاع ويشرب ويروح بايسها، يبقى لوث صدر البت او لوث صدر الولد الصغير. ويجي في الاخر يقول لك ايه الولد صدره بيشحر، الولد مش قادر ياخد نفسه. طب ما انت اضريته، ما انت اضريته بفعلك. تشرب سجاير ليه في البيت او تشرب سجاير ليه عامه؟ انت اضريت نفسك واضريت الاسره وخليت ريحه البيت وحشه، وريحه هدومك لو انت لابس بروفل او لابس اي لبس ريحته وحشه جدا، ريحه الدخانه مع العرق ريحه لا تطاق لا تطاق. التغذيه السليمه مفيده جدا للطفل، التغذيه السليمه مفيده لادراج الطفل، التغذيه السليمه طبعا وارشادات الاب وارشادات الام. طبعا برضو في حاجه عشان ما ننساهاش، هتجيب له حته ورقه كراسه ورقه بتاعت رسم، وتجيب له قلم وتعالى يا بابا نرسم، تعالى نعمل كذا، تعالى، هتلاقيه يقعد يشخبط يشخبط يشخبط، بس هيبقى فرحان. يبقى انا كده برضو اديته الفرصه، اديته حته برضو كده ايه يطلع فيها طاقته ويطلع فيها قوته ويطلع فيها مجهوده، يقعد يرسم، يقطع في الورقه، يعمل مش عارف ايه، يعمل كذا يعمل كذا. وبرضه بعض الاطفال بتحس لما بيجيب لهم لعبه عاوزين يكسروها، لا ده هو مش عاوز يكسرها، ده هو عاوز يعرف اللعبه دي بتتلعب ازاي، اللعبه دي بتشتغل ازاي. هو كده مخه شغال، يجيب اللعبه يوقفها يكسرها ينيمها يعملها كده. يبقى الطفل ده طفل ذكي على فكره، اللي يقعد يكسر اللعب دوت طفل ذكي.
ما تقولش مثلا الطفل ده عنيف، الطفل لا واضربه، لا، تعالى يا بابا هنعمل ايه، اللعبه دي بتمشي كده ما نكسرهاش عشان نلعب بيها شويه، عشان احنا لو كسرناها مش هنعرف نجيب واحده تانية، يبقى احنا لازم نحافظ عليها ونزقها ونجيبها كده ونجيبها كده، لكن هي ما بتضربش في الارض كده غلط. يبقى انا كده ايه، علمت الطفل تعليم حسن، تعليم كويس عشان ينشأ نشأة سليمة إن شاء الله في الحياة، ويبقى مسؤول، يبقى رجل سليم يعتمد عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى لكم السعادة والتوفيق في الدنيا وفي الآخرة، ولا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة حتى يصل كل جديد بفضل الله سبحانه وتعالى، في رعاية الله وأمنه.